واد فيديو فاتحة لها، فهي بدات تكح، فنانة فاتحة لها يفشوف، هي شدتها مرة كتكح مسكينة، ولكن انتبه في الأخير غادي تفارق الحياة. فنانة لايف. شوف الموت راه ما ترحمش. شوف انت كتكح مسكينة، بيقرفوا مش عارفين يدخلوا، بيبقى معلق مسكينة هي كتكح مسكينة. شوف مش عارفين يكبسوا، كل ما حد يكبس يقول له التكبيس ما بيظهرش، اخر ما يظهر يروح ماشيين. عبد مياه في حد بص لك في البتاع ولا ايه؟ هي مسكينة ناضت، حسيت بها. ما تتكلموش هي بتضحك جامد قوي. شو مسكينة هي مش عارفه اقول. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مشات حسيت بها ساعتها بدات كتقحب، ولكن راه ديك راه فترة ديال الموت ديالها. الله، هاهما الأبناء ديالها مساكن حسوا بها ملي طاحت، سقطات الأرض، سقطات. عم بداو كيغوتو على ماما كنفكرها مسكينة. كانت جالسة وضحك. شوف مسكينة سكرة الموت بالحق. اللهم لا عليها ثاني ويقع وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ذلك يوم الوعيد. لما كتبكوا على مسكينة، كانت مسكينة جالسة معاهم وكتضحك شوية تشد كتقوى مسكينة. في غفلة منها، ما حاسة ما ضالة مسكينة. صحيحة جالسة مع هي ولدت هذا مساكن خارج كيف كلشي مسكين كيتبكوا عليه. الله الموت راه ما كترحمش. أي لحظة الإنسان يغادر الحياة، أي لحظة ما كتعلمش ممكن كان الإنسان يغادر هذه الحياة. الإنسان هو هي صحيحة تبدا تحب شي شوية ناضت شاطة، صافي شدة الموت على غفلة الموت. الأبناء ديالك كيتبكوا مساكين. يا الله يرحمها مسكين، الله يرحمها ويغفر برحمة الله. مسكينة الله يرحمها.